السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم وبياكم الله بتحية الإسلام. معكم أخوكم الراقي الجزائري هاني. أردنا اليوم أن نتكلم في هذا الشريط بكل اختصار على أحد الخصائص على السلالة الزهرية وعلى الاستهدافات الشيطانية الإبليسية. أردنا اليوم أن نتكلم على أحد المواضيع، وهو موضوع هام لكل إنسان معيون أو مسحور أو محسود أو يعاني من الأمراض أو تسليطات من الجيران أو الأصدقاء أو الأقارب. اليوم أردنا أن نتكلم بصفة عامة على أحد الخصائص الذي يمتلكها الإنسان الزهري، وهذه الخصائص هي خاصية يجب الإنسان أن يعلمها ويعيها ويضعها في عين الاعتبار. أردنا نتكلم على العين الزرقاء عند العرب. العين الزرقاء عند العرب يعتبر هذا الإنسان زهري، يعني وسيط روحي بين عالم الجن والإنس. إذا ظهرت مثلا العين الزرقاء في العائلة، إذا ظهرت العين الزرقاء في العائلة سواء عند الأخ أو الأخت، يعني هذه العائلة تنتمي من السلالة الزهرية. إذا كان عندهم تعطيلات سواء في الزواج أو في العمل أو في الأرزاق أو العكوسات في كل شيء وإلى آخره، يعني هذه العائلة مستهدفة سواء من الأقارب أو الجيران أو الأصدقاء وإلى آخره. يعني هذه العائلة تعاني سبب التعطيلات من تسليط أسحار وأمراض روحية وإلى آخره. وإذا كانت هذه العائلة سواء من العم أو من الخال، إذا كانت هذه العين الزرقاء موجودة عند أحد الأقارب سواء من العم من المقربين أو من الخال أو الخالة وإلى آخره، يعني هذه الأقارب كلها بصفة عامة تنتمي إلى السلالة الزهرية. يستطيع أن يكون تسليط الأسحار الذي تأتيه من الأقارب. والإنسان الزهري الذي يمتلك العين الزرقاء ممكن أن تكون هذه العائلة تنتمي إلى عالم السحر والشعوذة وتسليط الأسحار وإلى آخره، أو تكون مستهدفة من طرف السحرة سواء من الأقارب أو الجيران أو الأصدقاء وإلى آخره. ونسأل الله رب العرش العظيم أن يزيدنا علما فوق علما ويثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء وما يريد.